الجزء الثاني اللي هو في هذه الأسئلة هذو أوجد المعادلة الزمنية للحركة. المعادلات الزمنية بمعنى إكس بدلالة تي، إكغيك بدلالة تي، زد بدلالة تي. أول حاجة ننجز التكامل ل في جي. في جي يلا خرجناها، دونك هي هذه في جي في السؤال في الفيديو اللي قبل. دونك عندنا في زد في إكغيك في إكس. إلا درت لهم التكامل ديال هادو، التكامل ديال هذه عبارة على تابيشة، دونك خصني نضربها في تي. دونك هذه هي تي زائد واحد تابيشة ديال سي أن. هذه عبارة على صفر، دونك شحال عندنا في إكغيك صفر، دونك هنا هي ثابتة. بقات لينا هادي ناقص جي تي زائد في زيرو سينوس ألفا، يعني مضروبة في تي زائد واحد ثابتة، دونك هي ناقص واحد على جوج جي تي كاري زائد في زيرو سينوس ألفا تي زائد سي جوج، سي أن سي جوج سي تلاتة، عبارة على توابش. اللي بغا يفهم كيفاش درت التكامل راه درناه في الفيديو ديال السقوط الحر. دونك هنا شنو عندنا؟ سي أن هي إكس زيرو، سي أن ديما تندير هادي زيرو، سي جوج هي هادي زيرو، سي تلاتة هي هادي زيرو، يعني زاد زيرو إكغيك زيرو زاد زيرو. باش نجبد إكس زيرو زاد زيرو ديجا درناهم في الأول، هادشي علاش قلت لكم هادو غنبقاو نستعملوهم دائما في قذيفة. دونك صفر صفر صفر، دونك كلهم توابيت كاملين كيساويو ليا صفر صفر صفر. نرجع نعوضهم هنا، شنو غادي تعطينا؟ غتولي عندنا إكس دو تي هي في زيرو كوس ألفا تي زائد زيرو. هنا سي زيرو هي زيرو زاد دو تي هي ناقص واحد على جوج جي تي كاري بلوس في زيرو سينوس ألفا تي بلوس زيرو دايرة تي ماشي بلوس زائد صفر، دونك صفر. كيفاش عندنا هنا إكغيك تساوي صفر، يعني الحركة تتم وفق إكس وزد فقط، كتمشي وفق إكس وزد، حركة وفق مستوى، دونك حركة مستوية تتم وفق مستوى. السؤال اللي من وراك يقدر يجي هو أوجد معادلة المسار. معادلة المسار نقصي الزمن، خصنا نحيدو الزمن نطيروه، متفقين؟ دونك نقصي الزمن تي، نحيدو تي، دونك غادي نمشي لإكس وعندي زاد، إكغيك نسيت هنا صافا، دونك إكس غنجبد منها تي. شنو عندنا إكس هي في زيرو كوس ألفا تي، دونك تي شنو هي إكس على في زيرو كوس ألفا، دونك هي إكس دو تي ولا إكس خليها غير إكس في زيرو كوس ألفا. عوضت تي، دابا جبت تي من هنا غنعوضها في هادي، فين كاينة تي؟ كاينة هنا وكاينة هنا، دونك شنو غادي تولي؟ دونك نعاود نكتبها أنا كاع هادي باش تفهموها، ناقص واحد على جوج جي تي كاري زائد في زيرو سينوس ألفا، ولا نديرو تي ديريكت باش نعوضو، دونك تي شنو هي؟ إكس على في زيرو كوس ألفا. شنو هي بين قوسين؟ هي تي وسيتنا زائد في زيرو سينوس شنو ديال تي، سينوس ألفا عفوا مضروبة في تي، دونك تي شنو هي إكس على في زيرو كوس ألفا، كوس ديال ألفا. دونك زد دو تي شنو غادا تساوي؟ دونك غير غادي نرفع كلشي أس اثنان، شنو غتولي هي ناقص جي على جوج في زيرو كوس ألفا، متفقين ولا لا؟ دونك ناقص جي كاري إكس كاري عفوا هادي في زيرو كاري كوس ألفا كاري في إكس، متفقين؟ إكس كاري زائد في زيرو سينوس ألفا، متفقين؟ على في زيرو كوس ألفا في إكس. مشات ليا هادي مع هادي، وهاد سينوس على الكوس، دونك في زيرو مشات مع في زيرو، سينوس على الكوس نقدر نعوضها، دونك فاش تعاود تكتبها مبقاش ليا لاسباس هنا، دير طونجونت ألفا في إكس، متفقين؟ دونك المعادلة شوف شكون تكتب، أ إكس كاري زائد إكغيك ولا شي حاجة زائد بي إكس، تكتب على الشكل زد دو إكس هي أ إكس كاري زائد بي إكس، دونك مسار شلجمي. هادي معادلة شلجم درتوها في الماض، دونك معادلة شلجم شنو هو شلجم؟ هو هاد الشكل، وهو هاد الشكل هذا، دونك هذا شنو كيتسمى؟ شلجم، متفقين؟ الآن مميزات المسار. المسار عنده جوج الحوايج ديجا رسمتهم هنا، عندنا قمة المسار ديال اف، وعندنا المدى. المدى هو أبعد نقطة كتوصل لها القذيفة، متفقين؟ دونك أبعد نقطة كتوصل لها القذيفة،
قمة المسار هي العلو اللي كتوصل ليه هذيك القذيفة. دونك هنا قمة المسار شنو عندنا؟ أعلى نقطة تصل إليها القذيفة تنعدم فيها السرعة. فاش غنطلقوا واحد القذيفة بحال هكا توصل لواحد النقطة بحال كتنعدم السرعة، هي فين غادا تبقى غادا وتتنزل. متفقين؟ دونك بحال هكا كتوصل للعلو كتنعدم السرعة وكتبقى غادا وتتنزل لينا هذيك القذيفة. دونك هنا قمة المسار تنعدم السرعة، دونك في زد شنو كتساوي؟ دي زد على دي تي اللي هي زيرو. دونك في زد السرعة هنا كيفاش دايرة؟ منعدمة ديال زد، حيت غادا تولي بحال هكا في زد غتولي عندنا بهذا الشكل. دونك عمودية على زد دونك تساوي صفر. في زد تساوي صفر. دونك شناهي في زد؟ ديجا درناها هنا هي في زيرو ديجا درناها. دونك هي ناقص جي تي زائد في زيرو سينوس الفا تساوي صفر. وغنسمي اف وهادي غادي نسميها حتى هي عفوا حتى هي اللي سميتها اف فقط. دونك الا بغيت تا اف شنو غتساوي؟ هادي سالبة غندير الطرف الثاني شنو غتولي جي تي اف كتساوي في زيرو سينوس الفا. دونك تي اف هي في زيرو سينوس الفا على جي. شنو نسمي هادي؟ لحظة وصول القذيفة إلى قمة المسار فقط بكل بساطة بحال هكذا. لنعوض في إكس غنمشي لإكس. إكس شنو عندنا إكس؟ هنا إكس هي هادي شنو هي؟ في زيرو كوس ألفا فوا تي. دونك شنو غادي ندير؟ غندير هنا في زيرو كوس ألفا في تي. شمن تي؟ تي اف. دونك تي اف حيت هنا غادي ندير اف وندير هنا اف باش تفهمني مزيان. دونك هي في زيرو نعوض اف سينوس ديال اش الفا على جي بكل بساطة بحال هكا. تذكير شوف شنو عندنا؟ كوس الفا في سينوس الفا. تذكير كوس الفا في سينوس الفا عندنا سينوس جوج الفا كيساوي جوج سينوس الفا في كوس الفا. دونك الا بغيت سينوس الفا في كوس الفا هي سينوس جوج الفا على جوج. قاعدة رياضية فقط. دونك هاد كوس الفا وسينوس الفا شنو غادي نرجعهم؟ هما سينوس جوج الفا على جوج. دونك شنو غادي تولي؟ في زيرو متفقين أس اثنان سينوس جوج الفا على جوج جي. دونك على جوج جي. دونك في زيرو كاري سينوس جوج الفا على جوج جي. شنو هو هذا؟ هو اكس اف. شنو كنعنيو باكس اف؟ هو افصول قمة المسار. افصول قمة المسار التعبير ديالو هو هذا. شنو بقى لينا دابا؟ زد اف حيت هادي خصنا نعرفو الاحداثيات ديالها اكس اف و زد اف. دونك بقى لينا زد اف لنعوض في زد. زد هي هادي ناقص واحد على جوج ديجا هي درنا هنا. دونك ناقص واحد على جوج جي تي كاري زائد في زيرو سينوس الفا فوا تي. فيما تبان ليا تي غادي نعوضها باف. تي اف تي اف شنو هي تي اف؟ هي هادي فقط بكل بساطة. دونك ناقص واحد على جوج جي تي اف. تي اف شنو هي؟ هي في زيرو سينوس ديال اش ديال الفا على جي أس اثنان زائد في زيرو سينوس الفا في تي اف. تي اف شنو قلنا؟ هي في زيرو سينوس الفا سينوس الفا على جي. في زيرو سينوس الفا في زيرو سينوس الفا هي في زيرو كاري سينوس كاري الفا. ها هي يعني هادي أس اثنان متفقين على جي. دونك شنو هي هادي؟ تولي هادي هي واحد. حنا عندنا ناقص واحد على جوج وهنا عندنا واحد بحال قلتي واحد تنقص منه نص. شحال؟ هو نص. واحد ناقص واحد على جوج هو نص. دونك شنو غادا تعطينا؟ هي واحد على جوج هي جوج. شنو غادا تكون لتحت؟ هي جي. دونك هنا راه جي كاري غادا تمشي مع الجي غادا تبقى لينا غير جي. دونك جوج جي في زيرو كاري سينوس الفا كاري. متفقين ولا لا؟ دونك زاد اف هي هادي. فهمتوني شنو قلت؟ دونك في زيرو كاري سينوس الفا في زيرو كاري سينوس الفا على جي ناقص عندنا واحد ناقص واحد على جوج. دونك هي واحد على جوج جي تحت في زيرو سينوس الفا كاري. دونك بقى لينا واحد الجزء غنديرو تا هو فيديو اخر